سلام زينات، كي راكم؟ لاباس غاية؟ ان شاء الله تكونوا بخير وصحتكم تكون لاباس. جيتكم اليوم فيديو جديد نتاع هاد ال balayage للشعر القصير. تبعوني خطوة خطوة وان شاء الله راح تنجحوا فيه وراح تولوا ان شاء الله تخدموه خير مني ان شاء الله يا ربي ولا اكثر، ونتمنى لكم كل النجاح والتوفيق في حياتكم يا ربي. قبل ما نبدو الفيديو نتاعنا، اللي ماهش دايرة abonné نتمنى تشاركني ب abonné، وان شاء الله تخلوا لي commentaire و j'aime كيما العادة. واللي ماهش دايرة abonné في الانستغرام تاعي تدخل دير لي abonné، وان شاء الله ندير لكم ستوريات شابين اللي يعجبكم ويفرحوكم. ونبداو الفيديو تاعنا على بركة الله. البنات، اول حاجة نجيبوا ال décapage تاعنا و l'oxydant. انا غادي نخدم بهذا ايفوريا. البنات، سبق وهدرت عليه من قبل، هذا فيه بزاف بزاف البنات الكيراتين والبروتين اللي ما يخلوش الشعرة تحترق، وزيد يخرج لكم la couleur بالخفه، يعني كي تحطيه على الشعرة راح يطلع لكم la couleur وما يحرق لكمش كاع شعركم. كما تشوفوا فيه زوج تاع les couleurs، انا غادي نخدم بواحد فيهم. Bon، في زوج يخرجوا اللون اللي راكم باغينه، وفي زوج ما يحرقوش الشعر وعندهم نفس المفعول. وينباع البنات في les cosmétiques، واللي ما صبتوش في les cosmétiques غادي نحط لكم la page عفوا نتاعهم الاصلية ونحط لكم الرقم الهاتف اللي تبغي تكوموندي. Bon البنات، نمشيو نجيبو هذا ال décapage اللي قلت لكم عليه، ونجيب l'oxydant 30، غادي ندير هذا تاع لوريات ونخلط غاية غاية. البنات، قلت لكم دائما باللي السر نتاع ال décapage باش ما يحرقش تاني الشعر لازم تدخليه غاية في l'oxydant حتى يولي كريمي. التخلاط راه اهم حاجة في ال décapage البنات. وتاني حاجة مهمة بزاف في البالياج الشيرات، ال décapage تاعكم ما تخفوش، ديروه ثقيل هكا باش ما يسيح لكمش في la racine وما يدير لكمش كارثة. ça y est فهمتوا؟ ونخلطه غاية البنات، نخلطه غاية. ولازم الشعرة نتاع الزبونه نتاعكم تكون نقية، ما تكونش مسخه وما تكونش مزيته، parce que كيما نعرفوا الزيت يدير طبقه ويدير ديك الطبقة العازله، سما ال décapage ما يطلع لناش بالخف الدرجة اللي رانا باغيينها. بعد ما خلطناه البنات، نروح نقصص الالومنيوم نتاعي هاك على حساب شعرها باش نبدو لها بسم الله على بركة الله. هنا اول حاجة واللي هي ال partage، لازم ال devant نوخروه بجهة واحدة حتى من بعدها ونخدموه، ونبدا لها من الوراء. وشعرها اللي بقى لي غادي نقسمه هكا على زوج، ونجيب الخصلة اللي راني باغي نصبغها كيما هكا بالطريقة عن طريق ال V. البنات، هاد ال V تكمل حتى الفوقه وانتم بال V باش يجيها شباب. ونديروا ال crêpage نتاعنا بهذه الطريقة كما راكم تشوفوا، ونديروا هاد ال pince باش يحبس لنا هادوك الشعر اللي كريبيناه باش ما يهودلكمش على ال décapage وما يطاش لكم. ونجيب الالومنيوم ونثني هكا من الفوق باش يجيني خشين وما يهودش، وندير فيه ال décapage باش كي نحط عليه الشعرة يلصق، وزيد بزيادة باش تصبغ لي تاني من تحت. وهنايا البنات، كي ديروا ال décapage نتاعكم حاولوا الشعرة يعني تشبعوها باش يوصل الكامل شعره، ماشي شعره تخرج وشعره لا. كي ديري ال décapage الكافي، نقسم لكم بالله غادي تخرج لكم نيشان والسحب يطلع لكم ضربه واحدة، يعني ما تكونوش بخيلين في البخلاء عفوا في ال décapage. وحنا يعني البالياج علاش دائما يكون السعر نتاعه غالي؟ اولا فيه خدمة تعب بزاف، وثانيا ياكل لنا ال produit بزاف يا البنات. وثاني شغل كي تحكمي الشعرة لازم تقابليها وتعاودي، في عوض ما تخدميش عامل وحده les mèches تقعدي غير مع وحده في البالياج. لازم يا البنات تحسنوا عون les coiffeuses، والله العظيم يعني خدمة ما سهلة. وش نقول لكم، ربي راه يشوف فينا الا حنا رانا ندو لكم رزقكم ولا ربي راه يشوف في التعب نتاعنا وفي les produits عفوا شرانا نحطو. يعني كلشي راه غالي، و même صحتك ما كاش اللي غادي تردها لك، رجليك يوجعوك، ظهرك تعاني معاناة كبيرة. وحبيبتي ما غاديش تحسي الا ما خدمتيش هذا الخدمة، وحده مجمعة في الدار وحده تخدم ماشي كيف كيف. Surtout خدمتنا صعيبة بزاف، على بالكم غير ريحه les produits كل يوم نشموهم كل يوم، والله هي الريه نتاعك اللي تموت. وزيد رجليك يسطروا كاع نهار وانتي واقفة عليها وتموتي وعينيك يوجعوك بال décapage، وفي التالي كي تقولي لها تجيها غالية. هاد الصوالح حبيبتي فوق الشبعه، ما نكذبوش، هاد الصوالح فوق الشبعه صح، الزواق فوق الشبعه. لو كان alimentation بالك، بصح هاد الصوالح الله غالب اختي، هنايا خط احمر. علاش ما كاش لا يرد لك صحتك وما كاش صح ديري الخير، oui des fois نديرو الخير بزاف، ربي راه يشوف فينا. بصح باش تخدمي كلشي باطل، لا اختي بزاف علينا يا حبيبه. حنا ثاني شكون راه يعطينا؟ حتى ال cosmétique على بالكم راه غير غلا، كلشي راه غالي. Déjà شفتوا شحال راهم الاسعار، بلا ما نقول لكم دراك تشوفوا بعينيكم. يا تخيلوا حنايا les coiffeuses صوالحنا شحال راهم يديروا، وزيد الكرا والضو وال matériel وصحتك تطيح، وكاع نهار انت سامحه في دارك، وفي التالي تقول لك غالية غالية. اختي روحي انت خدميها، انا اختي نعطيك الصوالح وخلصي الكرا، ديري كلشي انت في بلاصتي، تما عاد تحسي وتفهمي. Ça y est، المهم نولوا الموضوع نتاعنا البنات هذا ونعاود نوليكم لهاد المواضيع. شوفوا هنايا الشيرات، درت في الاول عن طريق ال crêpage، عاود الخصلة الزوجة درت حبات كيما les mèches. Ça y est البنات، ونبقى هكا طالعه نخدم les côtés، عاود الخصلة تاع الوراء، عاود les côtés، عاود الخصلة تاع الوراء. شاو البنات، الحاجة كاع الاهم والاهم واللي هي الالومنيوم. على بالكم باللي يحمي الشعرة، وعلى بالكم باللي ال décapage كي نحطوه على الشعرة غادي تتفاعل، سما تحمى، وكي تحمى شا يدير؟ يطلع الدخان، وكي يطلع الدخان يطلق الماء، وكي يطلق الماء الشعرة ديري لها باي باي، ايا وشعر الزبونه تاعك يحترق. صافي، كيش ديري؟ اخدمي par exemple كيما انا خدمت دروك ثلاثه، عاود حليت نزيد لها شوية نبردها بال décapage ونعاود نكمل الخدمة تاعي. سما تخدمي وتعاودي تولي. علاش قلت لكم بلي ال balayage صعيب؟ parce que كاع النهار وانت غير عليها تعاودي، فهمتوا؟ غير ديك الخصلة تخدميها تعاودي تولي الخصلة التحتانيه، سما كاع النهار شد لك الوقت وياكل لك ال produit، تقعدي غير تزيدي غير تزيدي، ماشي كيما les mèches. على بيها السعر نتاعه غالي يا البنات، ياكل لك بزاف بزاف ال décapage. والناس اللي راها تتفرج كيما هكا في la vidéo راهم حاسبين بلي الفيديو يا c'est bon كيما هكا يا ساهل خفه. على بالكم بلي هذه كاع نهار complet وانا معاها، كاع نهار complet وانا معاها، غير قابل فيها نعاود نحضي هذيك الشعرة، عاود هذيك عاود هذيك، وتخافي عليها ومنا ومنا، ماشي حاجة سهله، وحتى حاجة ما تجي بالسهلة. وهذه هي اللقمة الحلاليه خواتاتي، حتى حاجة ما تجي بالساهل. وكاين تاني واحد الفئة راني باغي نهضر عليهم، كي تجي عندي اختي ونقول لك باللي شعرك ناشف ما يقدش يوصل لك هذيك الدرجة نتاع السحب، هذيك راني خايفة لك انا على شعرك انتي وشعرك وما كيش راح ماته، بصح انا خفت عليه، انا ما يطيحش عندي شعرك اختي نعشين باصيه. Ça y est فهمتي؟ انا كي نخدم لك حاجة نخدمها لك شابه ولا ما كان له. سما هكا تفهمي بلي انا نخدم بضمير ونبغي لك الحاجة اللي فيها الخير، ما يهمونيش الدراهم اختي، انا الدراهم يكملوا، بصح شعرك انا كي تروحي بحاجة شابه ونهار كاع تدعي لي بالخير، ماشي كيما تروحي شعرك طاير وتدعي لي بالشر. لا حبيبتي، انا نصحك في سبيل الله. اما البنات تقبلوا النصيحه، وكاين الشعر نتاعهم اللي ما يوصلش درجه السحب، ماشي انتيا تجيبي les photos نتاع اوروبيات شعرهم clair وين تحطي décapage يخرج، وانتي شعرك كحل توته وما يبغيش يطلع لي كاع هذاك السحب وهذيك la couleur ما تجيكش نهائيا. هيا وتقولي لي لا خاصنك تخرجني ولا لا ما بغيتيش تخدمي وليكيديتيني. يا اختي انا علاش ليكيديك؟ علاش راني حاله صالون باش نخدم على روحي؟ او شكون كره الدراهم؟ انا كي راني نقول لك بلي ما نجمش ندير لك هذيك، سما انا راني نصحك في سبيل الله، normalement تكبر فيك وديريها بين عينيك. وشعال من اخت نصحتها ورديتها، وكاين اللي ما سمعوليش الراي. شحال من وحده جات عندي وحده شعرها راني عاقلة وحده مفتت، جات عندي وقالت لي ديري لي les mèches، وقلت لها بلي ما نجمش ندير لك les mèches، شعرك راه طاير راه طايب مسكين رحمية. هي قالت لي ما كش باغي تخدمي لي، راحت كي شغل مشنفه وضفرت عليا الباب وكاع وراحت. من بعد après une semaine جات عندي، على بالكم شعرها كيفاش طاير؟ كي نقول لكم طاير طاير. ونزيدكم حاجة، كانت soigner décapage تخليها لتحت ديكابولها شعرها، قعدت تسواني الماء قاعد يجري لها مع شعرها وهي عروسه، تخيلوا. وجات عندي تبكي قالت لي انا جات غير دبري عليا ورحميني. قلت لها اختي شانا رحمك، انا شا نقول لك، انا اللي درت اللي عليا درته، شا هو نصحتك في سبيل الله، ما انا كون عيني على الدراهم انا تجيني كاع ماش عارف شعرك بغا يطير ولا الله يسهل جمعي انايا ندي دراهمي والله يسهل عليك. بصح لا اختي، انا راني هنا باش ننصح خواتاتي، حنا نخدموا بضمير، انا نخاف ربي. انا كي تجمعي عندي نتخيل روحي انا راني في بلاصتك، انا كي نجمع نحس روحي بلي انا راهم يخدموا لي، انا ما نبغيش اللي تزعق عليا ونتقبل النصيحة. وكاين تاني واحد الفئة يبغوا يخدموا بماركات عالمية، يعني كلشي تاع l'importation، وتتقلش ودير كلشي بصح بسومه طايحة. سما اختي انا كي ندير لك décapage غالي ياك، سما نتيا هذيك السومه اللي عطيتيها لي ما تجينيش حتى في الربع تاع l'oxydo اللي درته لك. سما نعدو جيبي إيه علاش راني حاله صالون، ها نبلعه وصاي نبلعه وصاي. هكا ما تحسنوش العون الناس نتوما، حنا نحسنوا لكم عاونكم، واه تبغوا تعدلوا وتسقدوا واه ما عليش، رانا معاكم رانا واقفين معاكم، بصح نتوما تاني حسنوا عاونا. انا علاش راني واقفة وسامحه في ودي باش نخدم؟ علاش رانا نسمحوا في صوالحنا ونجو كاع نهار complet وحنا واقفين ونشموا الريحة وميتين ونهار وحنا واقفين رجلينا ينتفخوا؟ علاش؟ غير باش نفرحوكم. نتوما تاني عطونا حقنا. ونزيدكم حاجة، كاع اللي تعطوه لنا والله لا قليل في حقنا، ça y est، parce que صحتنا ما غادي تردوها لنا لا بدو زوج دورو تاعكم لا والو. مالا ماشي كي تجي عندي ايام بالك انا مليونيره اختي، انايا تاني حشيشه طالبه معيشة، حنا تاني رانا نخلصوا الكريه ورانا حالتنا حاله يعلم بها غير ربي سبحانه. نتوما الكوافيره تبان لكم مليارديره، والله لا تبان لكم مليارديره، وهي مسكينه دراهمها يروحوا غير في ال matériel ويروحوا لها غير في الدواء. انايا غير راني خاسرتها على رجليا بلا حساب، اللي خاسرتها على l'estomac من الشعب بلا حساب. نزيدكم شاه راسي، وكان ما نشربش ال cachet تاع الراس ما نمشيش نخدم. ايا هذه حياة، هذه كاع ماشي حاله. ايا حاجة ثانية شابه كاع، انا لو كان جا عندي دراهم انا والله ما راني خادمه هذه الخدمة، قسما بالله ما نحط يدي في حاجة. يا اختي انا نجمع في دويرتي ورا نعيش غاية، هي وصاي، ما نمشي نهبل روحي مع الناس ما والو. ما تجي وحده تكعلص عليا ما تعرفش كاع في ال domaine، ما نهبلش كاع روحي. يا اختي انا نمشي نريح. انا باش راني نهدر هكا حتى الشعب راه مغوددني، يا البنات راه مغوددني. والله يا البنات لا همي يضحك وهمي يبكي وصاي. وش نقولوا، ربي معانا وصاي، والله يعاوننا ان شاء الله وربي يرزقنا والله. وان شاء الله يا ربي اللي يجوا عندنا غير اللي قلبهم زين، يا ربي ان شاء الله يلاقينا يا ربي غير بالناس المليح، واللي نعرفوها يا ربي نيتها شينه وكاع لا جابها عندنا والله العظيم. وهنا بالمناسبة غادي نحكي لكم على واحد الحاجة صرات لي باش نتوما تاني ما توقعوش في هذه المشكلة. جات عندي واحد العروسة، bon جات عندي قالت لي خاصني les mèches، خاصني كيراتين، خاصني la cire. المهم شتو تقلشت. ايوا وانا تاني والله العالي العظيم الا قلشتها ودرت لها في الدنيا دنيتين. كي جات تخلصني قالت لي معليش نجيبهم لك نهار حنتي. ايا درك نتوما كيش ديروا هنا عليها حلفت صاي دروك، علاش ما تعاواش تصرى لي كيما يصرى لي، وراني جاية ننصحكم في سبيل الله. ايا جات عندي قلت لكم قلشتها وكاع، قالت لي صاي نهار الحنتي كي نجي نخلصك في هذا. صحة معليش، انا كنت ماشي غنية، غير اللي جا ما تامنوش لسانكم. هي صحة قلت لها معليش، وزيد عروسه وكاع معليش، كنت غير معليش حتى صرت روحي غير في ال zéro. بصح دروك والله لا راني حالفه، وكي نبغي ندير الخير كاين الناس اللي ندير فيهم الخير، كاين راهم ما شاء الله، راه كاين اللي ما عندهمش، كاين اللي تامة هذوك بلا ما تقولوا لي عليهم وحدي نفهم. واختي انا ما رانيش حاله جمعية، الله غالب الخير رانا نديروه، بصح الله غالب انا علاش راني خدامه. انا لو كان جا عندي الدراهم انا ندير شحال من حاجة في سبيل الله، بصح الله هادو الصوالح فوق الشبعه اختي. هذيك الكرش و alimentation اللي بالسيف عليك زعما تدي كريدي ولا، بصح حاجة هذه فوق الشبعه، الله غالب ما عندي ما ندير لك. ايا صحة نهار حنتها جات اختي ديري لي الماكياج الغالي غير Forever وجماعتها، ديري لي شينيون شباب 3D، لبستها الشدة. المهم كيما نقول لكم قلشتها نتاع قلشتها. السيدة كي كملت لها قلت لها خلصيني، قالت لي لا خلي حتى نهار اللي يدوني روحي معليش. دوك شنو ندير، نغسل لها وجهها، ما عندي ما ندير، غير خليها سيدي روحي اختي معليش. نهار جات يدوها تاني تقول دارت لي حاجة في فمي سكتتني. كي كملت لها قلت لها خلصيني، قالت لي ما عنديش. قلت لها اختي كون جيتي عندي من الاول وقلتي لي ما عنديش روحي انا نفهم ونقلش روحي نقلش اختي، بصح باش تكذبي عليا ما معناش اختي علاش هذه. هيا جمعت وقعدت نشوف، قلت كي ندير نغسل لها وجهها وهي عروسه، نقلع عليها الشيني وهي عروسه. قلت لها معليش اختي كاش نهار زيفطيهم لي. قالت لي صحة. تامنوا بلي راني بالك هذه القصة راني نحكي لكم فيها بالك في 4 سنين ولا 5 سنين. السيدة ما بان عليها خبر، ما جابت لي ضرويه ما والو، بصح انا ما نسمح لهاش. انا لو كان قالت لي في الاول صحة انا خسرت عليها ملايين، انا والله ما راني سامحت لك. الا كي تشوفي في الفيديو اختي ما نسمحلكش، مانيش سامحت لك لا دنيا لا اخره، parce que هذا حقي وهذا عرقي وتعبي وكذبتي عليا. وكاينه ثاني عروسه واحدة اخرى ما نسمح لهاش وراهم يتفرجوا فيا في هذا الفيديو اللي جابوها عندي، قالوا لي هذه العروسة يتيمة وما عندهاش، وخدمت لها بنيتي ودرت لها كل شيء بنيتي، ومن بعد الشي رباها حي. علاش تكوت باك وانت وهو حي؟ حرام عليك والله لا حرام عليك. انا نقتل با على جال les mèches ولا على جال باش تخدم لي المكياج. انا نعلبو كاع الصوالح وتحيا با، انا ما نقتلش با، الله يحيي لي با ان شاء الله ويطول في عمره. قالت لي با ميت، وجابوها واحد البنات ما عليش راهم يشوفوا في الفيديو وقالوا لي باللي يتيمة تهلي فيها، ودرت فيهم النية وحسبتهم بصح يبغوني ودرت فيها الخير هكاك. ومن بعد كي بحث السكنة عندهم troisième étage، الدراهم الشياه كل شيء عندهم، وقالوا لي باللي يتيمة. حرام عليك، علاه حرام عليك هكا تلعبوا بالناس. انا دروك ما نكذبش عليكم، انا والله العظيم ما تعاود تصرالي، وكان ندير عليها تحقيق. يا اختي الله غالب، انا ثاني يحسن عوني، انا ما تجيش تكذبي عليا هكاك شغل بينتوني بلي انايا زعما لعبتو بيا. معليش هذوك الدراهم ما غاديش يغنوني، كلشي يفوت معليش، بصح ليها ان شاء الله نتحاسبوا. ça y est خواتاتي نولوا الموضوع نتاعنا. ça y est كيما شفتوا كملت لها كاع l'arrière نتاعها، نولوا دروك لل devant. شوفوا البنات ال devant تاني نديرو عن طريق هكا بشكل مائل ونكريبو وندير ال décapage تاعي بنفس الطريقة حتى نكملوه. انا البنات كي سجلت لكم هذا الفيديو وجهها كان يبان بزاف وانا ما نقدرش ن publier بنت الناس على بها، سما ما قديتش نبين لكم في الامام. وتاني الشعرة البنات اللي تخرج لكم وتعرفوا بلي ça y est درجه السحب خرجت، غسلوها وحدها ولا جيبوا سربيته مشمخه وقلعوا منها ال décapage وخلوا الشي الاخر يخرج. ça y est فهمتوا. من بعد البنات نغسل لها شعرها كما راكم تشوفوا ونشفه لها شوية باش ندير لها la couleur. même هاد la couleur تقدروا ديروها البنات بال bonnet، تجبدوا حبات نتاع ال décapage وديروا هاد la couleur اللي غادي نعطيها لكم. وكما تشوفوا هي شعرتها كلير ماشي كحلة foncé. هنا ال mélange تاعنا البنات لوريات رقم 25 بلاتين مع 41 تاني في لوريات بيج. شوفوا البنات ديروا نصف 25 بلاتين مع علبة كاملة من 41 بيج مع نقطتين رقم 3 أندريا دوتي كاستنائي، ونخلطوهم غاية ونزيدو لهم l'oxydant 20 volumes. هنا البنات ركزوا معايا لانه الخليط نتاعنا غادي نقسموه على زوج، تبعوني غاية الغاية. بعد اللي نخلطوه ونديروا له l'oxydant ندي كمية منه وندير فيه bol اخر ونزيد عليه رقم 3، يعني نزيد نغمقه شوية باش نديروه في la racine باش يدرق لنا كاع هذوك ال orange اللي خرجونا. وهنا البنات نحكم الخليط الاول ون appliquer ه غير تحت، يعني نبعدو على la racine بدرجة او درجتين، يعني عند وين تشوفوا كاين ال orange تما بعدوا عليهم نديروه بالخليط الثاني. ونكملوا كاع باقي الشعر بنفس الطريقة شيرات. راني نقول لكم ما ديروش في la racine لانه الخليط الثاني هو اللي غادي نديروه تما. وبعد ما كملنا كاع الشعر نجيب الخليط الثاني الغامق ونديروه في la racine بهذه الطريقة، يعني مع الصباغه الاولى بلا ما تغسلوها direct ديروا هكا في la racine وما تهودوش على التحت حتى تكملوا ومشطوه ضربه واحدة مع بعض باش يجيكم هذاك التدرج شباب. وخلوه même pas ربع ساعة وغسلوه. donc هنايا على حساب الشعرة كيما هي شعرتها كلير كاع ما خليتها لهاش بزاف وغسلتها لها ودرت لها brushing كيما راكم تشوفوا ودرت لها ondulé، جاها vrai vrai شباب وراحت فرحانة. ونوجه لها التحية، غادي تفرج هذا الفيديو ونقول لها تفكري هذا النهار. وما بقى لي غير نقول لكم تهلوا في ريسانكم وان شاء الله في فيديو واحد اخر. نحبكم ونموت عليكم و bye bye.